ألو سيد بختيار، عندي سؤال وبدي جواب. أنا مضطرة أطلع شوي، غطي علي لو سمحتي، بوعدك ما بطول. شو اكتشفت منار؟ وليه هالقد انصدمت؟ قلي عني عم قلك، لك أنا تعبت من هالجنان. شيرين مو موجودة، بنتي وما بنعرف وينها، وكله من تحت راسي. امرأة، وين رحتي يا بنتي؟ يوميا 6:45 المساء على MTV.